منذ قدوم توماس توخيل إلى تشيلسي قادما من البي اس جي، استطاع الألماني تغيير وجه الفريق بالقيام ب19 فوز من 30 مباراة. تشيلسي استطاع في موسم توخيل الأول من إحراز على رابطة الأبطال الأوروبية والوصول إلى نهائي الاف اي كاب. الثعلب الألماني استطاع إثبات علو كعبه منذ قدومه إلى تشيلسي بتفوقه على أفضل المدربين في العالم في جميع المواجهات، بحيث فاز 3 مرات على غوارديولا ومرتين على زيدان وسيموني. كيف غير توخيل شكل تشيلسي؟ ما هو التكتيك الذي يعتمده؟ ما هي أساسياته؟ لنلقي نظرة. قدم توخيل في مكان لامبارد المقال من زمام مقاليد تشيلسي. لامبارد في موسم 2020-2021 قام بنتائج هزيلة، حيث فاز 3 مرات، تعادل مرة واحدة، وانهزم في 3 مرات. لامبارد كان يعتمد على خطتين تكتيكيتين في فترته على تشيلسي: 4-3-3 و 3-4-2-1. توخيل منذ قدومه لم يغير أساسية لامبارد، لكن اعتمد على استمرارية الرسم التكتيكي بتنشيط مختلف، حيث اعتمد على السيستم 3-4-2-1 و 3-3-2-2. اعتمد الثعلب الألماني منذ قدومه على استقرار التشكيلة الأساسية لتشيلسي باعتماده على ميندي في حراسة المرمى، أسبيريكويتا، روديغر، سيلفا في الدفاع، في الأطراف جيمس وتشيلويل، في وسط ميدان الدفاع كانتي وجورجينو، في الأمام زياش، ماونت، وفي الهجوم على فيرنر. تنطلق الهجمة في تشيلسي من الخلف عن طريق ميندي الذي يقوم بتمريرة قصيرة إلى المدافعين. تكتيك توخيل 3-4-2-1 يمكن تشيلسي من التواجد ب7 لاعبين في المنطقة الدفاعية، وخاصة 5 لاعبين قرب 18 مترا، وهذا يجعل الخروج بالكرة سهلا ويعطي للاعبين عديد الحلول لتمرير الكرة ويصعب عملية الضغط للمنافس. يقوم كانتي وجورجينو بعمل مميز في التواجد ما بين الخطوط لطلب الكرة وكسر ضغط المنافس. المدافعين أسبيريكويتا وروديغر لهم دور تكتيكي مهم، فهما ينتشران إلى أطراف الملعب عند الاستحواذ على الكرة من أجل جعل خطوط الخصم تبتعد، وكذلك من أجل إعطاء الفرصة للطرفين تشيلوال وجيمس للصعود إلى الأمام. من إيجابيات تكتيك 3-4-2-1 أنه يمكن الفريق بالتواجد دائما بظهيرين أقصى الملعب، وبذلك في حالة ضغط المنافس ب4 لاعبين يكون هنالك دائما حلين على اليمين وعلى اليسار متواجدين لتمرير الكرة. هنالك جملة تكتيكية تتكرر في جل مباريات تشيلسي، فعندما يتحصل كانتي على الكرة يبحث آليا على جيم الذي بدوره يلعب كرة طويلة في خلف المدافعين في اتجاه زياش أو هارفرز في العمق خلف المدافعين. عند التقدم إلى الأمام يتحول الرسم التكتيكي لتشيلسي من 3-4-2-1 إلى 3-2-5 بسلاسة. يقوم جورجينو وكانتي بعمل كبير في صنع الهجمة، حيث يقومون بالنزول وطلب الكرة في المساحات وتوزيعها على اللاعبين الشغيرين في الأطراف، أين يتواجد دائما 3 لاعبين من تشيلسي خالقين تفوقا عدديا. عند تكتل الخصم ككتلة واحدة وإغلاق المساحات والحلول على لاعبي الوسط، يقوم المدافعين الأيمن والأيسر أسبيليكويتا وروديغر بالتقدم إلى الأمام والمشاركة في الهجمة. ومع وجود جيمس وتشيلويل عاليين في الملعب، هذا يمكن الفريق من التفوق العددي في الأجنحة 3-2، وهذا يحث مدافعي الخصم على القيام بأخطاء في التمركز الذي يحسن استغلالها تشيلسي. في حالة انعدام الحلول عن طريق وسط الميدان الدفاعي أو عن طريق المدافعين الأيمن والأيسر، يقوم اللاعبين ماونت وزياش بالنزول إلى وسط الميدان وخاصة خلف الخطوط من أجل خلق التفوق العددي وطلب الكرة في المساحات الفارغة. ماونت هو اللاعب المفتاح هجوميا لفريق تشيلسي، حيث يقوم بطلب الكرة خلف المدافعين في الوسط أو على الأطراف من أجل زعزعة دفاع الخصم. دفاعيا يبحث تشيلسي على الضغط المنافس في مناطقه من أجل استرجاع الكرة بسرعة،
فيرنر وزياش يضغطان على المدافعين، تشيلوس وجيمس يضغطان على لاعبي الأطراف، كانتي، جورجينو وماونت يضغطان على لاعبي الوسط وعلى صاحب الكرة، مما يرغم الخصم على لاعب الكرة الطويلة التي تكون سهلة لدفاع تشيلسي الذي يتمتع بقدرة هوائية عالية. عند تقدم الخصم بالكرة يدافع تشيلسي بكتلة واحدة بشكل 5-3-2. تكون الخطوط قريبة وكثافة عددية في وسط الملعب، كل لاعب لديه مهمة محاصرة منطقة معينة ويدافع الفريق ككتلة واحدة. في هذا الموسم مع قدوم لوكاكو أصبح توخيل يعتمد على لوكاكو وهافرتز في الأمام. لوكاكو ببنيته الجسدية القوية يستطيع تثبيت مدافعي الخصم في الخلف، وهو يمكن من أحداث فراغات في نصف المساحات، وهنالك يقوم هارفرد وموت بطلب الكرة وخلق الخطر. نجح توخيل في نحت اسمه في تاريخ تشيلسي بإحراز رابطة الأبطال، فهل يستطيع توخيل إحراز البريمير ليج مع تشيلسي في هذا الموسم في ظل المنافسة الشرسة مع ليفربول ومانشستر سيتي؟ ضعوا رأيكم في التعليقات، أنا مهتم به. لا تنسوا أن تضعوا لايك وأن تشتركوا في القناة. دمتم في رعاية الله. السلام.